اي حمله في الدنيا ممكن تتكون من مجموعه او 2 او 3، وممكن تتكون من مجموعه واحده بس، ممكن 20 30 مجموعه. طيب الحمله بقى بتاعت السوشيال ميديا يبقى جواها كذا مجموعه. اول مجموعه ممكن انا عامل ببيع مثلا ايه، ببيع كورسات مثلا، يبقى عملنا حمله اعلانيه جواها مجموعه اعلانيه مستهدفه ايه؟ اسكندريه، ومجموعه اعلانيه ثانيه مستهدفه القاهره، ومجموعه اعلانيه ثانيه مستهدفه ايه؟ كلهم هدفهم واحد، رسائل مثلا بنفس الايه؟ نفس الفيديو ونفس كل حاجه، يروح مره في اسكندريه ويروح في القاهره ويروح فين؟ في المنصوره. لما باجي افتح الصفحه كده بلاقي ايه؟ نيو انجيجمنت كامبين، يبقى ده ايه؟ دي اسمها ايه؟ دي الحمله اهي. طيب جوه اي حمله اعلانيه بيبقى جواها ايه؟ حاجه اصغر منها كده مربعات اسمها ايه؟ مجموعه اعلانيه. يبقى كده اي حمله اعلانيه بيبقى جواها مجموعه اعلانيه، وجوه كل مجموعه اعلانيه ايه؟ اعلان.